الكره معناتها ما عادش فما فريق ضعيف فريق قوي، انت تحب ترده قوي ولا انت تحب ترده ضعيف. كان سجلنا الاهداف اللي جانا في الشوط الاول رانا يمكن معناتها كملنا ب5 ولا 6 اهداف. On a raté beaucoup d'occasions في الشوط الاول. Deuxième mi-temps عملنا deuxième mi-temps catastrophique، même les changements بالنسبة لي انا زوز جوارات deux jeunes عملوا دخله خايبة برشا، اما لازمنا نحميهم خاطر la qualité موجوده، لازم ياخذوا اكثر temps de jeu، لازم يغلطوا باش يكبروا. انا القروي لاعب تظلم في الفريق هذايا، عنده ال potentiel باش يمشي لبعيد وباش يعمل carrière كبيرة وينجم يجيب برشا القاب للنادي. Bon، عطاوني un projet، j'ai refusé. معناتها ال projet جديد اللي حطاه لي الرئيس، جيت على مهمة وفات مهمتي. اول حاجة مبروك الكريم ال poste جديد، كريم النفطي، ان شاء الله معناتها ينجح. Je suis sûr اللي هو باش ينجح، je suis sûr هو باش ينجم يعاون بال expérience الكبيرة اللي عنده كملاعبي. ان شاء الله مع الاطار الفني البرتغالي النادي الرياضي الصفاقسي يتحسن خاصة كرويا، خاطر باللي شفناها من اول الموسم ما لعبناش كره باهيه. الناس الكل تعرف اللي l'entraîneur كلاوسن هذايا ما نجمش يواكب مباريات البطولة نتاعنا في تونس. جاء على خدمه، قدم اللي عليه avec le peu اللي كان عندنا واللي عندنا التو، معناتها خلطنا عملنا برشا حاجات باهيين. ارتئينا انه في المرحله القادمة لازمنا نبدلوا حاجات. من بعض الحاجات هذوما انه اطار فني جديد، tout un projet تاع staff جاي باش يعمل un projet، باش يخدم على projet. ان شاء الله باش نحطوا له كل شيء entre les mains باش ينجم ينجح ان شاء الله. Je vois c'est une cuisine interne زاد باش نحكيو فيها. كان يبدا لهم ولد النادي، الناس الكل تعرف، واليوم ولد النادي وغدوه ولد النادي. نجم يكون توا تنحى في ال staff هذا، نجم ياخذ un autre poste ولا un autre poste في النادي الرياضي الصفاقسي، ونجم عام الجاي تلقى كريم دلوم هو ال premier entraîneur نتاع الجمعيه. Donc حكاية نقول نعملوا في حكاية زايده. نتخيل انه كريم قدم اللي عليه، قدم اضافه كبيرة في المرحلة اللي تعديت هذيا، في ظرف وجيز عمل برشا حاجات باهيه. Mais رئيس النادي والساهرين على النادي توا ارتأوا انه باش يكون staff كامل جديد. ثم شرط من شروط المدرب هذا، قال اخويا انا بالنسبة لي نحب عباد ما خدمتش في النادي الصفاقسي. عبد الكريم النفطي يسالوا عليه منصف خماخم، ما سالونيش انا، ولد منصف خماخم. Donc امالنا كبيرة باش عبد الكريم يكون رجل المرحلة القادمة مع ال groupe اللي قاعدة تخدم توا. ونتخيل تعرفوا الناس الكل كريم تبارك الله خبره كبيره، لعب في السعوديه، لعب في السودان، لعب في افريقيا، لعب في مالطا. ال journée الاولى في الكاف ولا في مسابقات هذوما يلزمك تبدا بربح. الحمد لله بدينا بربح. كما تعرف مازالت عندنا نقايص، لازمنا نزيدوا نخدموا على رواحنا. ان شاء الله مع staff جديد يجي، staff جديد هذا، نزيدوا نتحسنوا، نزيدوا نمشيو لقدام ان شاء الله. اليوم ظهر لي 3 points. كما تعرفوا اول ماتش في دوري المجموعات مش باش يكون ماتش سهل. خممنا اكثر في النتيجه. صحيح الاداء ما كان surtout في deuxième mi-temps، ما عملناش ال mi-temps اللي كنا نحبوه، mais يعني فما برشا حاجات باهيه عملناها اليوم، وكيف كيف فما حاجات خايبة نخدموا عليهم، وان شاء الله يعني فكاش نصلحوهم في القادم الجولات ان شاء الله. والله اكيد ما باش تاثر على شوية جوارات، اكيد ما نكذبوش على روحنا. يظل لي staff هذا يخدم معنا، كما تعرف يظل لي famille كنا مع بعضنا، mais هذيك هي الكوره، معناها surtout les entraîneurs ماك تعرف نهار هوني ونهار في بلاد اخرى. وان شاء الله ب staff جديد ان شاء الله يعطي الاضافه، وان شاء الله نقدموا في المستقبل ما خير ان شاء الله. لا، احنا كجوارات ما يهمناش في الحكاية هذوما. ظهر لي احنا يهمنا في ال terrain، اللي يجي مرحبا بيه نعاونوه، واللي كان معنا نشكروه برشا، ويعني وربي مع الناس الكل وكاو. Orange.